السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد مباشرة من بيم. كاين بزاف ديال التخفيضات وكاين كذلك حتى الجديد. نتمنى ان شاء الله ما تنساوش اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم باش هكا الفيديو يوصل لبزاف د الناس. ونبداو بسم الله على بركة الله. بديت معكم بهاد المراية، كتجي مراية هكا الشكل ديالها اللي زوين، فيها ثلاثة الالوان، فيها هاد اللون هذا، هاد ال bleu ciel والبيض والباج. الثمن ديالها من بعد التخفيض هو 60 درهم. العبار ديالها فيها 34 سنتيم. وكاين حتى هاد الشبيكات ديال ال métal، هذه اصغر وحده. بالنسبة للثمن ديال الصغيرة هو 30 درهم، وهذه اللي متوسطه كانت كدير 65، دابا رجعوها ب 45 درهم فاصلة 50. المهم هذه هي الصغيرة. كاين حتى هذا الخلاط، هذا كتقدروا هكا تخلطوا به العجينة هكا، سواء كريب ولا مثلا بغرير ولا اي حاجة. هنا كنحاول ندورو بيد وحده، ولكن مع كنصور ما عنديش كندير. المهم بالنسبة للثمن ديالو من بعد التخفيض هو 25 درهم، كان كيدير 35 درهم. واكثر حاجة صراحة عجباتني وكيبقى تخفيض لي زوين، هذه غتحتاج دابا بزاف هكا ان شاء الله في رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية. هذه صراحة زوينة بالنسبة للتمر هكا، الشباكيه، البريوات تجي زوينة، كتجي مع واحد البلاطو ديال البامبو. الثمن ديالها من بعد التخفيض هو 45 درهم فاصلة 50، كانت كدير 70 درهم. كاين حتى هاد الخزانة ديال الملابس حتى هي نقصوا فيها. وباش ما ننساش بالنسبة لهاد بيم هذا ديال طنجه، ديال الطلعة ديال بني مكادة اللي كاين في شارع ديال مولاي سليمان، في الجهة ديال الرويضه. والعروض راها بعض المرات كتكون وطنية، غير هو التخفيضات اللي في بيم كل بيم وشنو الحاجة اللي داير فيها تخفيض، ولكن التخفيضات راه اي بيم مشيتو له داير تخفيضات في الاواني اولا مثلا في الملابس ولا المهم اي حاجة. المهم دايرين بحال دابا مثلا كل بيم مخرج هكا مثلا واحد 10 ولا 15 ديال les pièces، هكا فيهم تخفيض. نرجع معكم بالنسبة للثمن دابا الحالي ديال هاد الخزانة هو 84 درهم، كانت كدير تقريبا 120 درهم. هاد البونطوفات هادو فيهم جوج الالوان، فيهم هاد ال rose وفيهم هاد ال gris، حتى هما فيهم تقريبا تخفيض ديال 10 دراهم. وكاين بعض بيمات واحد اخرين اللي ناقصين كثر، المهم كل واحد وشحال ناقص. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم من بعد التخفيض هو 60 درهم. كاين حتى هاد الكويسات ديال الفخار كيجيو ثلاثة والثمن ديالهم هو 15 درهم. وكاين حتى هاد ال spatule هاد ديال هكا ديال la tarte ولا المهم ديال ال inox، الثمن ديالها هو 15 درهم من بعد التخفيض. جابوا حتى هاد الكريمة ديال الطبخ، هذه ديال الجودة فيها 400 مليلتر. هذه صراحة ما كيجيبوهاش بزاف، ودابا بانت ليا في بيم قلت نشاركها معكم. الثمن ديالها هو 18 درهم، كانت كدير 20 درهم. كاين حتى هاد الشعرية الصينية ديال الروز، هاد الماركة واخدها صراحة هي زوينة، العبار ديال 125 غرام، الثمن ديالها هو 8 دراهم. كاين تخفيض حتى في هاد الفينو ديال المطموره، والثمن ديالو من بعد التخفيض هو 43 درهم. كاين تخفيض بسيط في هاد ال thon هذا من هاد la marque هادي اللي معروفة هكا في بيم، سوا ديال الزيت اولا ديال المطيشه، الثمن ديالهم هو 20 درهم. وكاين حتى هاد العلبة الكبيرة هذه اللي فيها 400 غرام، هذه الثمن ديالها في التخفيض هو 34 درهم. نتمنى من الناس اللي واخدينه يخليو لنا الراي ديالهم في التعليقات. وكاين هذا ديال ماريو حتى هو العبار ديال 400 غرام، الثمن ديالو هو 43 درهم. وجابوا حتى هاد القوالب ديال هكا ديال الكوب كيك، هاد العلبة هذه راه فيها 100 بياسه والثمن ديالهم هو 8 دراهم. جابوا حتى هاد الشكلاط 180 غرام بالثمن ديال 35 درهم، هذا جديد عند بيم. كاين تخفيض حتى في هذا الفينو، هذا راه فيه 10 كيلوغرام، الثمن ديالو هو 70 درهم. ونتمنى الناس اللي واخدينه اولا جربوه يخليو لنا الراي ديالهم في التعليقات. كاين حتى هاد الدقيق ديال الكاطو، هذا خاص بالحلويات، الثمن ديالو هو 40 درهم. جابوا حتى هاد الياغورت هذا جديد، كاين فيه هذا اللي كيجي طبيعي، وكاين هذا اللي كيجي بالمذاق ديال الحامض، وكاين واحد اخر اللي بال fraise. المهم جايبين فيهم ثلاثة المذاقات. بالنسبة للثمن ديالو، يلا قلبت عليه في la caisse، الثمن ديالو هو 17 درهم، باقي ما حطوش الثمن ديالو. كاين حتى هاد الفرماج ديال بيرلي، دابا حاليا حتى هو رجعوا جابوه في بيم، استغلوا الفرصة وخذوه، راه كيكون زايد في الثمن. الثمن ديالو هو 64 درهم، وهذا ديال اور بلون ب 50 درهم، وهاد الهولندية 88 قطعه ب 85 درهم، حتى هذا زوين. وهذا اور بلون ديال الشيدار، هذا 64 قطعه ب 60 درهم. كاين حتى هذا الفرماج ديال piquant، هذا فيه 96 قطعه، الثمن ديالو 55 درهم. حتى هذا نتمنى من الناس اللي خداوه يخليو لنا الراي ديالهم في التعليقات. هذا الفرماج هو معروف في بيم، هاد السطيله اللي كتجي هكا بالنكهه ديال الثومه، الثمن ديالها هو 52 درهم. وهذه العادية اللي معروفة الثمن ديالها هو 50 درهم. جابوا حتى هاد ياغورت هذا ديال الالبان، هاد البواطه هذه راه فيها 8 ديال الوحدات. هذا باقي ما حطوش الثمن ديالو، كاين فيه ديال الزرع وكاين فيه كذلك حتى ديال ال fraise. هذا من بين الجديد اللي جابوه في بيم. وكاين حتى هاد الفرماج ديال ايدام من la marque ديال Or Blanc، هذا الثمن ديالو 14 درهم، حتى هذا زوين بزاف. ومن نفس la marque هذا كيجي بالبارموزون، هذا حتى هو بنفس الثمن 14 درهم. كاين حتى هاد الفينو برو ديال مزية 5 كيلوغرام، الثمن ديالو 47 درهم. هاد الفينو برو كاين اللي قال انه زوين وكاين اللي لا، المهم خليو لنا الراي ديالكم في التعليقات. كاين هاد العسل ديال دار العسل، حتى هذا حاليا تخفيض، الثمن ديالو 30 درهم، العبار ديالو 250 غرام. بالنسبة لهذا الفرماج هذا ديال غودا من la marque ديال Or Blanc، هذا قليل فاش كيجيبوه، دابا جابوا فيه ثلاثة الانواع، وحتى هذا ما كيبقاش عندهم، كيف كيجيبوه ما كيبقاش فيه حتى هذا ديال ايدام. المهم فيه ثلاثة الانواع. هذا موتزاريلا، والثمن ديال هاد الجوج هذا سواء ايدام او لا ديال الشيدار الثمن ديالو 19 درهم والاخر ب 20 درهم. الجديد جابوا حتى هاد الكبسولات ديال la vaisselle فيهم 20 قطعه من la marque ديال اسبيروكس. هاد الكبسولات حتى هما جدادين يلا عاد نزلوهم، والثمن ديالهم هو 40 درهم. كاين واحد التخفيض بسيط في هاد بيلماتيك 6 كيلوغرام، الثمن ديالو من بعد التخفيض هو 74 درهم. هذا راه تقريبا كان بشي على ما كنظن شي 86 درهم وبقاو كينقصوا له. المهم دابا حاليا داير 74 درهم. كاين حتى هاد les papiers toilettes اكرمكم الله 6 ديالهم 22 درهم. كاين تخفيض حتى في هاد الزيت، هذا الثمن ديالو هو 18 درهم فاصلة 50. حتى هذا نتمنى من الناس اللي خداوه يخليو لنا الراي ديالهم في التعليقات. كاين تخفيض حتى في هاد كادون، الثمن ديالو هو 21 درهم، كان كيدير 30 درهم وراه معاه واحد القريعه صغيرة. وهادو هما العروض ديال يوم الثلاثاء 11 فيفري. هاد العروض غتلقاوها ان شاء الله في جميع متاجر بيم، وكاين اللي كيحطها قبل. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.